ربحتوا العيب برك. هذه المرة هذه ثاني والله، شوف كاس افريقيا ستلعب عندكم، والله ما تدوا الكاس. هاي نحلفها، والله ما تدوا كاس افريقيا، غير يقعد اخر لقب عندكم حابس في 76. نروحوا نهار القيامة نقابلوا ربي، تقابلوه وانتم اخر لقب ديتوه في كره القدم في 76، كاس افريقيا تاع 76، ملي كان الحكم كما قال لكم مليط يصفر بصباعه، ملي كان يصفر بصبعه. هذيك هي اخر كاس ديتوها واخر كاس تدوها. تشوفوا يتنظم كاس افريقيا عندكم ويرد كيدكم على نحوركم. الخوف كاع الخوف ان تدي الجزائر من عندكم، الجزائر تدي كاس افريقيا عندكم، لانكم اراذل، لانكم اراذل. يعني لقجع المسندر تاعهم داير الكريكري وداير الاتفاقيات في الاتحاد الافريقي، les matchs كاع يلعبوها في بلادهم ذهاب والاياب. ما لا يسموكم منتخب الحائضات، منتخب الحائضات، منتخب النوافس، منتخب النوافس، منتخب الماكثات في البيوت. اقعد في المروك تاعك العب الذهاب والاياب. وشاطرين في انكم تتهموا الجزائر باللي تشري les matchs. حنا الجزائر l'équipe تاعنا مشات لبوتسوانا، راحوا لعبوا في بوتسوانا في نص افريقيا في السخانه هذيك على الزوج باش يلعبوهم ماتش على 9 تاع الليل ولا 10 كيما اليوم. راحوا لعبوهم على الزوج تاع القايله في بوتسوانا، المسمار تاع الشمس تضرب بالمسمار في الراس، راحوا لعبوا وانتصروا. وقعد انت يا السنغولي يلعب في الليل وتبع الظل يا منتخب الحائضات ومنتخب النوافس ومنتخب الماكثات في البيت، قاعدين فيه هذا وشاريين كلش مع القجع نتاعكم وقعدوا لعبوا في بلادكم الذهاب والاياب، دائما تاكلوها جيفه. قلنا لكم باللي حتى في اللعب ما راكمش رجال، في اللعب ما خرجتوش رجال. حنا l'équipe nationale وين يقولوا لها تروحي تروح، الفريق الوطني تاعنا وين يقولوا له روح العب يلعب، يروح يمشي. ومنتخب الحائضات تاعكم، منتخب الحائضات والنوافس والماكثات في البيوت، تقعدوا يلعبوا في المروك، الذهاب والاياب يتلعبوا في المروك. هذا ما علاه، لانه لا لقجع حابها بربي ولا بلا ربي غير تتاهلوا باش تتاهلوا لكاس العالم. احنا الحمد لله، الحمد لله حامدين ربي. l'équipe هاكم شفتوهم يمشوا يقولوا لهم يلعبوا في غينيا يروحوا، يلعبوا في بوتسوانا يروحوا، يلعبوا في الموزمبيق يروحوا، عادي جدا، واش مشكل؟ واذا كان خسرنا ثاني احنا رانا رابحين ورانا منتصرين، وان شاء الله رانا متاهلين لكاس العالم، نروحوا ليها بعرقنا، بعرق جبيننا، برجولتنا. اما منتخب الحائضات والنوافس اقعدوا، منتخب المدامات، منتخب الماكثات في البيوت اقعدوا، جيبوا لي ماتش عندكم ذما، المهم تطلعوا هكذا وخلاص. وراني قلت لكم في الاخير تبقى احنا بالنسبة لنا مجرد كره قدم، لعبه.